الفيديو هذا هو أسئلة عن السرعة. جاليليو قال أن السرعة هي المسافة المقطوعة خلال وحدة الزمن. هذا هو قانون السرعة الثابتة. أول شيء لازم نتعلمه هو ترتيب المعادلة هذه. فلنفرض أن احنا نبي التي، إيش راح نسوي؟ هذا مقامه واحد، راح نضرب ضرب تقاطعي ونحدد المجهول. هذا هو المجهول، فنقول المضروب في المجهول تحت، فراح يعطينا أن التي، لاحظ أن المضروب فيه هو الفي، فالفي راح يروح تحت، وأي شيء راح يروح فوق غير الفي، فالدي فوق. طبعا ضرب واحد، الواحد غير معتبر في هذه الحالة. الحين إذا نبي نعزل الدي، إيش راح نسوي؟ نفس الشيء، هذا مقامه واحد، فنقول ضرب تقاطعي، والمضروب في المجهول تحت، هذا هو المجهول، المضروب فيه فقط الواحد، فكل شيء فوق ما عدا الواحد. فإذا راح نقول إن الدي تساوي الفي تي على واحد. تدور مركبة فضائية حول الأرض بسرعة ثابتة مقدارها 8 كيلومتر على الثانية. أوجد الزمن الذي تستغرقه المركبة لإكمال دورة واحدة حول الأرض، مسافة مقدارها 44 ألف كيلومتر. أول شيء راح نحط المعطيات، فراح نقول إن السرعة معطيني إياها اللي هي 8 كيلومتر على الثانية. شلون عرفت السرعة؟ من وحداتها. أما المسافة اللي راح تقطعها المركبة 44 ألف كيلومتر. خلونا نتفق على شغلة، إذا في عندنا وحدة دولية واحدة بس، راح نحول كل الوحدات غير الدولية إلى وحدات دولية. فإذا الكيلومتر لازم يتحول إلى متر، لأن الأس آي يونت للمسافة هي الأمتار. عشان أحول من كيلومتر إلى متر راح نضرب ب1000. أما إذا سوينا العكس راح نقسم على 1000، لكن احنا يهمنا الجزء الأول اللي هو ضرب 1000. فإذا هني راح أضرب 1000 وهني راح أضرب 1000. فإذا أول شيء راح أخذ الفي اللي هي 8 كيلومتر على الثانية وأضربها ب1000. هذا راح يعطينا 8000 متر على الثانية. راح أخذ الحين الدي اللي هي المسافة 44,000 كيلومتر، راح أضربها ب1000، فهذا راح يعطينا 44 مليون متر. الحين قانون السرعة الثابتة هي المسافة المقطوعة خلال وحدة الزمن. هو يبي الزمن، لازم أرتب المعادلة. فمقام هذا واحد، فأضرب الطرفين بالوسطين، الدي ضرب واحد والبي ضرب التي، والمجهول عندي هو التي، المضروب بالمجهول تحت والمضروب بالتي هو الفي، فراح أقول تي يساوي دي فوق والمضروب بالتي الفي ينزل تحت. فراح أعوض الدي اللي هي 44 مليون أما الفي طلعناها 8000، هذا بالآلة الحاسبة راح يعطينا 5500 ثانية. إذا نبي نحولها إلى الدقائق فأخذ معامل التحويل. معامل التحويل هو أن الدقيقة الواحدة فيها 60 ثانية. عشان أحول من الثواني إلى الدقائق أقسم على 60، وإذا العكس أضرب ب60. دائما أي وحدة كبيرة إذا نبي نحول من وحدة كبيرة إلى وحدة صغيرة دائما نضرب، وإذا العكس نقسم. الحين تقدر تأخذ 5500 وتقسمها على 60 على طول. راح نقول 5500 تقسيم 60، هذا راح يعطينا 91.67 منت عن طريق تحليل الأبعاد. فإذا نسيت علاقات الضرب والقسمة، متى نضرب ومتى نقسم، راح نحط أول شيء معامل التحويل اللي هو الدقيقة الواحدة تساوي 60 ثانية. معامل التحويل هذا ممكن نحن نكتبه بطريقتين. الطريقة الأولى اللي هي نحط المنت فوق والسكند تحت، أو الطريقة الثانية العكس، لكن أي واحدة الصح راح نشوف الحين. أول شيء نأخذ المعطى كان عندنا اللي هو 5500 ثانية. الحين
هذا مقامها 1. راح نضرب معامل التحويل. معامل التحويل لازم أختار معامل التحويل أو أختار الكسر اللي يشطب لي الوحدات مع بعضها البعض، فلازم تنشطب الثانية مع الثانية. راح أختار معامل التحويل هذا. فالدقيقة الوحدة فيها 60 ثانية، إذن ثواني تروح مع الثواني ويتبقى عندي دقائق، فنفس النتيجة 91.67. هذه عن طريق تحليل الأبعاد. تقطع طائرة مسافة 1000 متر في 4 ثواني، فما مقدار سرعتها؟ خلونا نرسم. الرسم مو مطلوب بالاختبار، لكن لتوضيح المسألة. فلنفرض أن هذه الطائرة هذه قطعت مسافة، فلنفرض أن هي المسافة هذه من A إلى B، والمسافة هذه مقدارها 1000 متر، قطعتها خلال 4 ثواني. فإذن هذا هو الدي، وهذه هي تي. يبي السرعة، قانون السرعة V الدي على التي. فإذن تعويض مباشر، راح نعوض عن الدي ب1000 والتي ب4، راح يعطيني 250 متر على الثانية. تتحرك سيارة مسافة 150 كيلومتر في ساعتين، فما مقدار سرعتها؟ هذا الطريق وهذه هي السيارة، والمسافة قطعتها من A إلى B 150 كيلو متر، فإذن هذه هي الدي. أما التي اللي هي ساعتين، في شغلة لازم تعرفها. إذا كانت وحدة المسافة كيلومتر والزمن بالساعات، فما يحتاج أحول إلى الوحدات الدولية اللي هي الأمتار والثواني، لأن هني الوحدات متوافقة. أما لو كانت بالمسألة وحدة دولية واحدة مثل ثانية أو متر، فلازم نحول كل شيء إلى الSI يونت، الوحدات الدولية. ففي هذه الحالة ما يحتاج نحول. فإذن قانون السرعة V D على T. الدي اللي هي 150، التي اللي هي ساعتين، راح يعطينا أن سرعتها كانت 75 كيلو متر على الساعة. تتحرك مركبة فضائية بين الكواكب بسرعة 20,000 متر على الثانية، ما المسافة التي تقطعها في يوم واحد؟ أعطي إجابتك بالكيلومتر. خلينا نكتب أول شيء المعطيات. معطيني السرعة اللي هي الفي 20,000 متر على الثانية، ومعطيني التي اللي هي 1 day، يوم واحد، لكن هذه وحدة مو دولية، لازم أغيرها، لازم أحولها للSI يونت اللي هي ثواني. الحين شلون أحول إلى الSI يونت؟ شلون أحول إلى ثواني؟ إحنا نعرف أن اليوم الواحد في 24 ساعة، ونعرف أن الساعة الواحدة فيها 60 دقيقة، ونعرف أن الدقيقة الواحدة فيها 60 ثانية. إذن هذه هي معاملات التحويل اللي تحتاجها. فايش راح نسوي؟ أول شيء نأخذ المعطى، وراح نقول اليوم الواحد، وراح نضرب الحين بمعامل التحويل. لكن راح نختار أي معامل تحويل؟ راح نختار هذا لأنه هو اللي في الدايز. لكن هل راح نحط الأيام تحت ولا فوق؟ لازم نحطها بطريقة تنشطب مع الدي. هذا بالبسط، فلازم نحط الثانية بالمقام. ف1 day فيها 24 ساعة. ماشي، خلصنا من هذا، نروح على الثاني. هل راح نحط الساعات تحت والمنت فوق ولا العكس؟ لازم نحطها بطريقة نفس الشيء، إن هي تنشطب الأور مع الأور. فإذن لازم نحط الأور تحت. راح نقول إن الساعة الواحدة فيها 60 دقيقة. خلصنا من معامل التحويل هذا، نروح على الأخير. هل راح نحط المنت فوق ولا تحت؟ راح نحطه تحت عشان ينشطب مع هذا. إذن الدقيقة الواحدة فيها 60 ثانية. لاحظ شلون الوحدات تشطب بعضها، الدي مع الدي، والأور مع الأور، والمنت مع المنت، ويتبقى عندي بس الثواني. وهذا هو النبي. خلينا نحطهم كلهم كسر واحد، لأن في بعض الناس تخربط. فراح نقول 1 ضرب 24 ضرب
60 ضرب 60 كل هذا على 1. خلينا نسوي هذا بالآلة الحاسبة راح يطلع وياي 86,400 ثانية. إذا هالطريقة معقدة بالنسبة لك، أول شيء راح ناخذ المعطى اللي هو يوم واحد ونضربه ب24 وبعدها نضربه ب3600 راح تعطيك نفس الإجابة. إذن اليوم الواحد يكافئ 86,400 ثانية. الحين خلينا نحط القانون. في ناس تحب المثلثات فنسوي لهم مثلث، مع أني أنا ما أيد المثلثات. فالدي فوق والتي تحت والفي، ما في مانع أن هذيل تعكسهم لأن الضرب عملية إبدالية، فيصير تحط الفي هني والتي هني. الحين إحنا شنو نبي؟ نبي الدي، فنشطب على الدي راح يعطينا أن الدي هي حاصل ضرب الفي بالتي. راح نعوض الدي الفي 20,000 تي طلعناها 86,400 يعني الدي تساوي 1.728 ضرب 10 قوة 9 متر. لكن انتبه بالسؤال، هو ما يبي الإجابة بالأمتار، إذا وقفت لهني راح تنقص، يبي الإجابة بالكيلومترات. حق الناس اللي يحبون الحفظ، للتحويل من كيلومتر إلى متر نضرب ب1000، وإذا العكس نقسم على 1000. إحنا نبي العكس، فعلى طول تقدر تقسم على 1000 أو تقدر تحلها عن طريق تحليل الأبعاد نفس ما حلينا الأيام. فإذا خلونا نقسم على طول على 1000 راح تعطينا أن الإجابة هذه كيلومتر. هذا آخر سؤال. جد الزمن اللازم لحافلة كي تقطع مسافة 300 كيلومتر بسرعة 90 كيلومتر على الساعة على طول طريق سريع. قلنا إذا كانت المسافة بالكيلومتر والزمن بالساعات فما يحتاج إني أحول، والسرعة إذا كانت همًا كيلومتر على الساعة فما يحتاج أحول إلا إذا أعطاني وحدة دولية واحدة على الأقل. فإذا راح أرسم هذا الطريق وهذه هي الحافلة. هذه الحافلة تتحرك بسرعة 90 كيلومتر على الساعة. فلنفرض أن المسافة اللي قطعتها من A إلى B 300 كيلومتر بحسب السؤال، هو يبي T. فبحسب المثلث D فوق وهني البي تي، فراح نشطب على التي راح تعطينا أن التي هي الدي على البي. الدي اللي هي 300 كيلو، الفي اللي هي 90، فراح يعطينا 3.33 دوري ساعة اللي هي تقريبا 3 ساعات وثلث، يعني 3 ساعات و20 دقيقة.